السلام عليكم، تحياتي للجميع. المهم الاخوان، اي واحد عنده مثلا كوزينه بغى يصوبها وكيعجبو هذا الرخام هذا، صراحة هذا الرخام هذا راه ما يخدمش للكوزينه. فيه واحد العيبه الاخوان، راه قليل اللي كيعرفوا الصراحه. حتى انا هذا الرخام هذا، هذا النوع ديال الجرانيت، عفوا، راه هذا ماشي رخام، هذا جرانيت. هذا النوع ديال الجرانيت حتى انا كان كيعجبني في الاول، ولكن من بعد ما شفتو ضرب عند واحد السيد تقريبا شي 3 سنين ولا 4 سنين في الكوزينه، لقيتو راه كله مقلع، فيه شي ديك الكحوليه ديالو، بحال الا قلتي هو اصلا كله مثقب، كله مثقب ومعمرينو بواحد الماده. ديك التقيبات ديالو عامرة بواحد الماده، بحال الا قلتي عامرين بالصندوفير تانتي مثلا، ولكن داك الشيء كيتحيد. هو راه la résine متنتي باللون كحل وكيتقلع. المهم تحياتي للجميع. المهم هذا الرخام الاخوان راه ما يخدمش للكوزينه، والله يعاونكم.